شوف التطور اللي حصل في العالم، التطور اللي حصل في العالم في مجال مراقبة الأداء الإنشائي لخطوط الصرف الصحي من الداخل. وهذه المراقبة لن تقتصر على جمع المعلومات بل تحللها وتتنبأ بمستقبلها وتدي حلول مخترعة تصل إلى يبقى عندك أطلس للمحافظة بتاعتك للصرف الصحي، للتحديد للشبكات، الشبكات باخضر والأحمر اللي هي يجب اتخاذ قرار بشأنها في غضون سنة أو سنتين أو 6 شهور لو أنت عايز، وشبكات لون أورنج في غضون 3 4 سنين، وشبكات جرين لسه عمرها شغال. هذا الأطلس بناؤه وإعداده هيبقى أداة إدارة هأدير به تحديد الموازنة التخطيطية، وضع خطة التجديد، إدارة الأصول، وكل ما خطة الصيانة الوقائية، خطة تشغيل المعدات اللي عندي، خطة تقليل الإنفاق، خطة تعظيم الإيرادات. كل حاجة من الحاجات دي كلها هتستفيد من هذا الأطلس. شركة كيوز هي أول شركة عملت كاميرات. شركة كيوز هي أول شركة دخلت كاميرات تصوير في مصر في نص التسعينات. شركة كيوز الأولى النهارده في العالم اللي عاملة الحل المتكامل اللي بيبدأ بالكاميرات وينتهي بتقرير اللي بيتخذ القرار ببدائل وسيناريوهات للقرارات المحتملة لإنقاذ الموقف. احنا النهارده في حلقة نقاش مهنية بنناقش فيها حاجة في منتهى الأهمية لمجال الصرف الصحي. ومجال الصرف الصحي في حد ذاته بيعتبر الشق الرئيسي للبنية التحتية في مرافق مياه الشرب والصرف الصحي، والشق مكلف جدا وفيه استثمارات ضخمة جدا جدا بتقدر بالمليارات موجودة في باطن الأرض. وقيمة هذه الاستثمارات وحيويتها وأهميتها للمواطن بيحتم علينا كناس مهنيين في هذا المجال إن احنا نهتم بإدارة وحسن إدارة هذا المرفق. من حسن إدارة هذا المرفق هو استخدام الأدوات الفنية والمهنية والعلمية الحديثة لحسن إدارة هذا المرفق. النهاردة احنا بنتناقش في كيفية تصوير هذه الشبكة من شبكات الصرف الصحي الموجودة في باطن الأرض للتعرف على الأداء الإنشائي لهذه الشبكة والتنبؤ بحدوث أي أخطار بتهددها قبل حدوث هذه الأخطار، لأن مخاطر الصرف الصحي مكلفة جدا وممكن تؤدي إلى يعني مخاطر تمس حياة الإنسان أو المنشآت العامة والخاصة. الموضوع اللي بنتناقش فيه النهاردة عبارة عن تصوير تلفزيوني لمواسير الصرف الصحي الموجودة في باطن الأرض للتعرف على الحالة الفنية بتاعتها، وإذا كانت هناك عيوب بيتم رصدها وتحليل هذه العيوب لنستفيد بها في عدة أشياء. بنستفيد فيها في خطة الصيانة الوقائية، بنستفيد بها في خطة توجيه الاعتمادات اللازمة، بنستفيد بها في اتخاذ الإجراءات قبل حدوث أي مخاطر، بنستفيد بها في زيادة كفاءة هذا المرفق، بنستفيد بها في إطالة عمر هذا المرفق. 15 years ago in the United States we had very bad problems and we still have very bad problems. We have a saying, infrastructure is out of sight and it's out of mind. You don't see it, people don't think about it. So 15 years ago, all we were doing was inspecting with cameras. And that was just not enough because we were not gathering data, we were not analyzing data, and we were not making the correct decisions to do what we had to do. We had flooding, we had overflows, structural problems that would create collapses, terrible problems, and we still have terrible problems. As I said before, infrastructure is always ignored because you don't see it. It's a problem. So we, as a company, were asked by major cities in the United States, New York, Seattle, St. Louis, help us. We have to gather data. We have to make sound decisions based on accurate data and quality data. Okay, so we decided that we would bring all of the technology necessary to do the job into one roof in one company.
We did not want to rely on other companies for our software, our hardware, our engineering, or our support. This is my first time in Egypt, and it's been a wonderful experience. The people have been very friendly, very helpful, and very straightforward, which makes my job a lot easier. Kyiv has come to Egypt to share technology for infrastructure, inspection, and rehabilitation. We intend to work with the holding company and a local manufacturer, Tetra, to transfer the technology and to transfer all of our tools to Egypt to help inspect and analyze the infrastructure, to establish priorities of repair, to establish priorities of replacement and improvements. We will supply technology that will gather the data, provide data analysis, and final assessment to improve the conditions of the infrastructure, which will improve the life of the people of Egypt. All of the technology we intend to pass to Egyptian companies, and Egyptian companies will manufacture our equipment, will support our equipment, and of course give us ideas on how to improve our equipment. Forward going in Egypt, what we would like to do is to make sure that we take our products and train our Egyptian partners to manufacture and to support all the products that we have. We intend to work with the holding company so we can improve our products and help the Egyptian holding company improve the services to the people. We see some operators that will do 5,000 feet a day, no problem. We have other operators that will do 1,000 feet a day with problems. My answer is this: we will come here, we will train you how to use the camera properly, how to lower it properly, retrieve it properly. But I can tell you that these cameras are very strong and built for sewer. We know they're not riding out on the road. They are riding in the sewer with roots, obstructions, offsets. We know that. So it's very robust equipment. It will break, just like any other equipment, but we will tell you and show you how to repair that equipment. It's very important to us because we know if you know how to repair that equipment, you're going to want to use it. It's very important that we train you properly, because if we don't, you're not going to be comfortable. You won't use the equipment, and that's bad for you and bad for us. We don't want that. So we will properly train you on how to operate. Training is everything. بالنسبة للسيمينار بيتكلم عن موضوع مهم جدا، هو موضوع تصوير شبكات الصرف الصحي من الداخل لتحديد الحالة الإنشائية للمواسير قبل ما يحصل فيها مشكلة. ده موضوع دخل مصر فعلا من سنة 98 مع نفس الشركة من خلال المعونة الأمريكية، ومستمرين بيه. إنما طبعا التطور اللي بيتم في الفترة الأخيرة في جميع أحوال التطور العلمي الكبير ده أدى إن هم النهارده بيصوروا المواسير من الداخل، سواء كان فيها مية أو ما فيهاش مية، وفي نفس الوقت بيجيبوا سوفت وير متخصص بيدرس لنا وبيقول الحالة الإنشائية وبيحدد حالة الخطورة اللي موجودة البايب قبل حدوثها، عشان نتلافى الهبوطات اللي في القاهرة ونتلافى المشاكل قبل حدوثها
وازاي نعالجها قبل ما تحصل مشكلة كبيرة. الموضوع كله مش بيزنس، الموضوع كله هو رؤية مستقبلية لمنظومة الصرف الصحي في مصر عموما، لأن هم النهاردة بيعملوا شغل متكامل، شغل علمي حديث متكامل من خلال برامج متخصصة اللي هي بالسوفت وير والهاردوير من خلال الكاميرات والسونار، بحيث يوصلوا إلى إن احنا نتوقع ماذا سيحدث غدا بالنسبة للمواسير. نقدر نحط خطتنا في الإحلال والتجديد، بنقدر نحط توقعاتنا المالية للفترة لكل فترة، بنقدر نحدد مشاكلنا، وبنقدر نتوقع امتى هتحصل، وقبل ما بتحصل بنبقى محتاجين لها قد ايه، بنخطط لها قبل حدوثها. فهو برنامج فعلا مفيد جدا ومتكامل لحل مشاكل شبكات الصرف الصحي. الشركة دي يمكن متعاونين معاها بقالنا أكتر من 20 سنة، وقدمت فعلا تكنولوجيا عالية جدا بتساعد في الصرف الصحي، على أساس إن احنا بنكشف بطن الماسورة من جوه الأرض، بنقدر نشوفها، وعشان خاطر نشوف هل هي محتاجة علاج، وعلاج ده امتى ممكن نعمله. بنشوف الشروخ، بنشوف اي تكسير ممكن من بطن الارض اللي ما كناش بنعرف نشوفها زمان. الشركه دي قدمت حاجه جديده السنه دي، انها بتقول انها هتعمل مصنع في مصر. ده الجديد اللي هي فعلا بتقدمه، غير التكنولوجيا الحديثه طبعا من 20 سنه. تعرف حضرتك الاجهزه دي بتتطور سنه بعد اخرى. احنا الاجهزه اللي عندنا لغايه دلوقتي اللي هي من 20 سنه، لا هم جايبين دلوقتي حاجات حديثه جدا نحن ممكن نستفيد بيها، عشان خاطر يعني بتقنيات عاليه ممكن بيطلع لنا التقرير اللي احنا عايزينه في وقتها. مش محتاج ان انا اطلع التصوير والتفتيش اللي اتعمل عشان احطه على الكمبيوتر ويطلع لي بعد يعني اسبوع ولا بعد يومين او بعد 3. لا، ده ممكن اخده في ساعتها. بقول لحضرتك الجديد اللي في الشركه، المصنع اللي هم هيعملوه في القاهره او في مصر يعني، والتدريب كمان. هم عندهم استعداد يدربوا عدد كبير، لان احنا المتخصصين على هذه الكاميرات عدد محدود على صوابع الايد الواحده، ممكن اقول على عدد على صوابع الايد الواحده. فمعنى كده التدريب حلو جدا. الحاجه الاكتر من كده ان بيقول لي اذا الكاميرا دي عطلت، هاتها لي في المصنع اللي انا بفتحه دوت، اعملها لك صيانه واعمل لك اصلاح ليها، وهديك واحده غيرها تشتغل بيها لغايه ما اصلح لك بتاعتك. طبعا دي حاجة مهمة جدا ان انا اعرف العيوب اللي موجودة في الشبكات، وخاصة الشبكات القديمة اللي تم انشائها مثلا من 50 سنة، زي مثلا منطقة قصر النيل في القاهرة. فده حاجة مهمة جدا ان انا اعرف الاول ايه العيوب اللي موجودة في الشبكات، ودي بتخليني انا اقدر ان انا اخد القرار، بتساعدني في ان انا احط القرار بتاعي ان هذه الشبكات اعمل لها امتى احلال وتجديد. دي نقطة مهمة جدا، لان احنا مش عايزين نشتغل بموضوع الرياكشن، يعني برد الفعل، يعني مصيبة تحصل اقوم انا اجري علشان اعمل الاصلاح. فدي كان نقطة مهمة، وهي شغالة في صرف القاهرة، بس دي تكنولوجيا جديدة. يمكن النهاردة هو نسي برضه يقول ان بتقلل لي تكاليف التشغيل والصيانه. النهارده انا لما بعمل صيانه للشبكات بتقلل لي في تكاليف التشغيل والصيانه. تكاليف التشغيل والصيانه دي حاجه مهمه بالنسبه لنا احنا كشركات، بالنسبه للمصروفات اللي بيتم صرفها على الميزانيه. ده بند مهم جدا، بند التشغيل والصيانه، فهي هتقلله في ان انا اعرف اخد قرار، اعرف ان انا اعمل صيانه للشبكات، اعرف اخد قرار ان امتى اعمل احلال وتجديد للشبكات. فدي نقطه مهمه جدا. وطبعا هو قال على التكنولوجيا الحديثه ازاي ان انا اربطها بGIS، برضو دي نقطه مهمه بالنسبه لنا في كيفيه ربطها لشبكه
اللي بتخليني في نفس الوقت ابقى انا قاعد عارف انا بشتغل بايه، ما بقاش برد الفعل. التكنولوجيا دي مطلوبه حاليا، مش موضوع للمستقبل، موضوع للشبكات المتواجده، لابد ان انا اعرف حالتها ايه بالظبط. فهي مش موضوع استثماري اكتر من ان هو بيفيدني كشركه او كحاجه موجوده في مصر، مؤسسه موجوده في مصر، كيفيه ان انا اعرف حاله الشبكات وكيفيه التصرف معاها. دي نقطه مهمه جدا، فهي يعني مطلوبه حاليا مش للمستقبل. Many of you know why we do CCTV inspection, but I think it's important to talk about specific things. And if you look at if you look at these pictures here, this is not Egypt, this is not South America, this is the United States, North Carolina, California, Ohio, where for whatever reason they were not able to anticipate the failure of the pipe because of maybe not inspecting it regularly, we don't know. But without inspection, these things can happen. In fact, engineer Adel showed me a picture of a pipe in Cairo area. I think it was 900 millimeter GRP pipe in a narrow street between two buildings that had failed, and they had to come in the middle of the night to fix this hole and replace the pipe. So it's difficult for them, it's difficult for the people because it caused disruption. The people are angry because the street is blocked, traffic problem. So we all want to avoid that as much as possible for the sake of the people. Same in America, it's the same. But we'll talk briefly about some of this equipment, many of which you already know, but perhaps there are some applications that we can talk about that would be helpful for you. For example, pole cameras are very good because it's one-man job who can, with video screen, can record the video. They can inspect the manhole, and also they can, because there's a very powerful zoom camera, 420:1 zoom, and very strong lighting. You can do a quick assessment up the line and down the line to see if there's anything very obvious that needs to be fixed, like it's blocked or collapsed. So you don't set up all the CCTV equipment, go in there and go, oh, I cannot get through. So it will allow you a quick assessment, quick inspection and quick prioritization. We could say, oh, we need a cleaning truck right away in this main line because it's blocked. And so one man can do 10 or 20 manholes a day, and you can take this information and upload it into the software, so you can record the information. We're very grateful and excited to be here in Egypt for many reasons. For technology transfer to Egypt that will help them, our equipment will help them improve the infrastructure and the lives of the people in Egypt. And number two, to provide an economic boost to the Egyptian economy by having local manufacture, local service, local training, and local employment of Egyptians. We can provide the technology and the equipment to the holding company that has responsibility for the sewer networks around Egypt to minimize the disruption to the lives of the Egyptians, to eliminate sewage overflows, to make sure there is adequate capacity in the pipes to handle the increasing population, and to, again, provide the economic benefit to the Egyptian people.